سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. Enfin بعد غياب طويل رجعت لكم مع حلول شهر رمضان الكريم كما عودناكم وولفنا مع بعضنا. كل عام نديروا سلسلة رمضان في مطبخنا اليومي، لكن هذا العام قبل ما تبدا سلسلة رمضان في مطبخنا اليومي 2025 حبيت نشارك معكم مشترياتي. بالنسبة لهذا النوع من الفيديوهات أول مرة نديرو، يعني كل واحد كيفاش يحب يدخل ريحة رمضان لدارو. كاين اللي تحب تشري طقم صلاة جديد، كاين اللي تحب تشري ماعن جديد، يعني كل واحد وكيفاه. كاين اللي تغير المطبخ تاعها ولا الديكور تاعو، يعني كل واحد ومقدوره، كل واحد والشي اللي يقدر عليه. Voilà البنات، انا هنايا اول حاجة حبيت نشاركها معكم هما مشترياتي من الاواني. كاين حاجات يعني عندي مده انا نشري فيهم، كل مرة كي نخرج نشري حاجة، مش بالضرورة كي يجي رمضان تحتموا روحكم وتشريو. انا كانوا حوايج خاصيني اصلا على بها شريناهم. Donc اول حاجة بديت بها هي هذه النشافه، عندي بزاف وانا حابة نشريها، وقبل ما ندير لكم الفيديو هذه جربتها وهايله بزاف، فقلت لازم نشاركها معكم. Voilà انا شريتها في مادة ال inox باش يعني تكون solide، ما حبيتهاش نيلون من داخل. كاين اللي تلقاوهم نيلون من داخل وكاين تلقاهم inox من داخل. اعذروني على صوتي فقط لاني راني مريضه، بصح لازم ندير لكم مونتاج ونحط لكم la vidéo. شوفوا معايا البنات هنايا هكا تجي. شوفوا معايا البنات هنا هذه هي اللي نشافها، هذه اللي تلزق في الدبوس، يعني دوك تشوفوها معايا. وتجي معاها ثاني recharge واحدة اخرى كيما هي، يعني كي تبدلوها sinon les pièces تاعها كامل متواجدين. انا كي سقسيتو قبل ما نشري سقسيت صاحب المحل، قلت له اعطيني يعني نوعية اللي كان تفزد لي ولا بعيد شر تكسر لي، يعني فيها les pièces نقدر نبدلها. شوفوا هنا هذه الجهة هي اللي ديروا فيها الماء، وهذه الجهة هي اللي تعصر. في الجهة تاع الماء نتوما اللي تلظوا بيدكم وتعصروا، اما في الجهة هذه تاع العصير فتلظوا برجلكم حاشاكم برك هنا وهي تعصر لكم. Donc هذا العفسة مليحة بزاف، surtout انا ساعدتني parce que عندي مشكل في يدي. Donc الناس اللي ما تقدرش تطابس ولا الناس الكبار في العمر حتساعدهم بزاف، حتى ماشي غير الكبار في العمر، يعني حاجات ملاح كي نستثمروهم يكونوا يساعدونا في صحتنا. شوفوا هنا ال bras تاعها يجي inox، النوعية تاعو مليحة بزاف بزاف بزاف، انا عجبتني parce que solide. بالنسبة للطول تاعها يزيد كما راكم تشوفوا هنا، تحلوه برك من هذاك، ولازم كي تعودوا تخدموا بها يبقى هذاك محلول، خاطر القصبة هذيك هي اللي تدور وتخلي النشافه تتعصر، يعني هذا هو ال système تاعها. وبالنسبة لمنين تسيح الماء ماشي حتى نتقلبوا البيدون ولا، donc فيها هذا جهة من تحلوها وتسيح الماء، مليحة بزاف بزاف، يعني ننصحكم تشريوها. ثاني حاجة البنات هما هاد الباسلوري تاع المغارف اللي شريتها. انا اصلا كنت محتاجتها parce que déjà المغارف تاعي تاع اللوح بداو يفسدوا، donc كنت محتاجتها. يعني قلت لكم قرب رمضان لا كاين بزاف فايس كنت محتاجتهم اصلا. Bon هذه تجي نص المغرف تجي نص لوح ونص سيليكون، يعني ما تجرح لكمش طواوي، ما تجرح لكمش المقالي، surtout كي عاد شريت مقلة جديدة وبرمه جديدة ما حبيتش نجرحها. يجيو فيها بزاف pièces pense 11 ولا 12. انا جبتها في la couleur marron كيما الكوزينة، يعني كملت تبعت ال thème وجبت فيها ذرعيهم حطب parce que باقي عندي بزاف فايس في la matière تاع الحطب، على بها ما حبيتش نجيب لي يجيو كامل بنفس اللون ولا، donc تبعت ال thème تاعي. ثالث حاجة البنات هي هذه الاله اللي كنت شفتها وين نروح نشوفها، المحل تاع الاواني اللي ندخل نشوفها عنده، نحل تيك توك نلقاها، نحل انستغرام نلقاها، نحل يوتيوب نلقاها. Donc حبيت نجربها. قالوا لي بزاف pratique و vraiment الماس تاعها بزاف ماضيين، دوك تشوفوه معايا. هذه تقطع الخضرة فيها 3 pièces، سواء ترابي في الخشين ولا فرقيق ولا شرائح. Pratique بزاف surtout في رمضان، حنا نديرو بزاف des salades ونرابيو بزاف الخضرة، سواء ال betterave، السناريه، donc بزاف نستعمل la râpe. هذه قالوا لي pratique، راح نجربها، نهار نجربها نخلي لكم رايي الصريح فيها. على بها حبيت نشريها، يعني حبيت نجربها. وما تربيش غير الخضرة يا البنات، قالوا لي تربي حتى الفرماج وتكسر المكسرات، يعني تقدري حتى ترحي فيها المكسرات. و vraiment ديال الماستر كي حليتهم ماضيين بزاف، يعني يقدروا يكسروا المكسرات. يعني راح نجربها على كل حال، نخلي لكم رايي الصريح. تجي هنا وين تركب تبدلوا la pièce هذيك، هذه اللي هزيتها هنا تحطوا الخضرة تاعكم ولا واش راح ترحيو، وتلظوه بهذه الخضرة، وفيها منين تركبوا لها اليد تاعها وتدوروا. دوك نعطيكم شوفوا البنات هنا ركبتها، سهلة طول الاستعمال، يعني تربح لكم الوقت، يعني سريعة مش كيما la râpe. Donc شوفوا كيفاش تجي، هذاك الذراع يركب ببساطة، سهلة باش تركبوها. هنايا البنات كملنا من الات، ننتقلوا للاواني. هذه من احب القطع الى قلبي، هذه القطعة حوست عليها بزاف، لقيت فيها plusieurs modèles، وبالسيف ما قررت نجيب هذه بصح تستاهل. شوفوا نعت لكم قبل ما نعت لكم، شوفوا هذا البلاطو يجي transparent والسفه تاعو في ال doré. هذا الموديل راه بزاف tendance، سوا في les services، سوا في الكيسان، سوا في service تاع قهوة، تاع تاي، service à table، راه بزاف tendance transparent بسفيفه doré، راه partout وين تروحو تلقاوه. Donc انا جبتو في les plateaux، انا ما شريتش les services هذا العام، mais doré هذا داير حاله وهو les tendances هذا العام. Donc جبت هذا البلاطو باش نصور لكم فيه. انا كي نشري البنات هكا الحوايج نشريهم على جال التصوار، يعني كاين حاجات اصلا عندي، كاين عفايس لازم باش يكون المحتوى متنوع ولا لازم تهتموا به من ناحية التصوير، من اي التفاصيل الصغيرة، هذو هما اللي يخليو الجودة تبان بزاف كبيرة. انا نقول لك العين تاكل قبل الكرش. شوفوا هنا حاولت نجيب كلشي في ال doré، بصح الموس ما لقيتش في ال doré، والقبضه تاعو يعني لوح اللي لقيتو فيه ال bois من فوق وهو من تحت ماضي، غير هكا في ال bronze، mais ça va باهي شوية. كيما قلت لكم البنات ال doré راه tendance. هنا حاولت نركب série، يعني انا شريت المغارف هذو تاع ال dessert ماشي تاع قهوة، كاين اللي قل منهم تاع قهوة، mais هذو تاع dessert تاع flan، donc تاع حاجة كيما هكا. وشريت الكبار تاعهم وشريت الفراش تاني كيفهم، شريتهم كامل كيما بعضهم. وبعد ما شريت هذو لقيت بلي كاين كيما هكا doré وفيهم رشمه، يعني من داخل بزاف هايلين، يبانو تاع العصر الفيكتوري. Mais ثما c'est bon كنت شريت وطفرت، mais معليش même هذو باهيين. الحاجة اللي عجبتني فيهم هي la matière تاعهم مليحة، يعني ما همش هذوك الرقاق اللي لو كان ديرولهم هكا يتقرطوا، donc خشان ومليحه la matière تاعهم بزاف. كل وحده تجي فيها 6 pièces. انا حليت لكم تشوفوا السمك تاع الفرشيطه، شوفوا يعني solide حاجة مليحة. وما زلنا متواصلين في سلسلة ال doré والذهبي. شوفوا البنات هنا هذا la couleur نحاسي، شوفوا الهلال هذا انا عجبني بزاف، وفيه من الحجم الصغير للكبير، تقدروا تصوروا فيه اكثر حاجة المعسلات، surtout اذا عندكم الضياف تحطوا فيه في السهرات et tout. Donc حاجة تحفة، و la matière تاعو مليحة، خشين ما يتقرطش ولا ما يتعوش، يعني عجبتني la matière تاعو. اذا شفيتوا البنات العام اللي فات كنت صورت لكم في ال carré اللي شريته انايا في هذا النوعية تاع النحاس، زعما couleur نحاسي. شوفوا هذا هو، كنت صورت لكم فيه les cigares. نخلي لكم الوصفة في صندوق الوصف، روحوا ضربوا لها طله وخليوا لي j'aime. وهنا البنات لحقنا اكثر حاجة كنت نحوست عليها وكنت حابة نشريها واحترت باش نخير فيها. كاين لي يجي carré، لي يجي مدور، لي يجي فيه. رجلين من تحت تحط كيما البلاطو، كاين يجي تحط directement، كاين انواع وانواع وانواع. انا عجبني هذا بعد يعني نقاشات طويلة، mais عجبني هذا. شوفوا هنا يجي منقوش كذا منا، تقدروا تصوروا فيه. ننصحكم من المستحسن حطوا صحن لداخل هو اللي تسقيو فيه، وهذاك الصحن حطوه في وسطه في هذيك الحفرة، تجي منين تحكموا تركب بال vis. دوك نركبها لكم ونعتها لكم راكبه. حجم تاعو ça va كبير، تسمى يهز صحن ça va، ما يكونش صغير بزاف. شوفوا شحال عجبني la couleur تاعو. خليوا لي رايكم في التعليقات، خليوا لي رايكم، قولوا لي اذا عجبكم الحوايج اللي شريتهم ولا لا لا. شوفوا البنات، انا ركبت لكم منين تشدوها هذيك، يعني ركبتها juste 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 باش نصور لكم برك، حتى من بعد نسيريها bien. شوفوا زوميت لكم النقوش اللي كاينين في الغطاء تاعها، شوفوا شحال شابه. حبيت هذه اكثر قطعه حبيتها. الحجم تاعو تلقاوه من الصغير للكبير، يعني كاين متوفر في جميع محلات اللي يبيعوا الاواني. انا je pense شريته 200,000. هذا الحجم تبان لي المتوسط ولا الكبير، والله ما شفيت، mais ça va كبير يعني هز. خليو لي البنات رايكم في التعليقات، est-ce que عجبكم ولا لا لا. شوفوا هنايا شريت هاد الفراشات على جال الزيتون ولا مايونيز ولا ça dépend، voilà حبيتهم. شوفوا البنات، هذا الموس اللي كنت نعته لكم قبيل شريته للتصاور باش نكمل بيه la série، mais هذا شريته للنوم. شوفوا هذا ثاني ماضي بزاف، عجبتني parce que ماضي يقص كلش البنات، mais الاخر خليته للتصوار. ننصحكم الناس اللي دير محتوى تاع طبخ، لما اللي تصوروا بهم حاولوا ما تداوموهمش، كاين حاجات تشريهم غاليين حاولوا ما تداوموهمش. انا كنت نعت لكم هذا ال service اللي شريته فيه deux pièces، يعني ماشي service كبير ولا deux pièces، تاع هاد الكيسان بزاف كنت نحوس عليهم. هذه ثاني قطعه احب الى قلبي ملي شريتهم، عندي بزاف وانا نحوس عليه. كنت نحوس على الفناش الصغار mais لقيتهم يتباعوا بالستة، انا ما بغيتش ستة، بغيت الزوج، واحد ليا واحد للام تاعي، parce que حنا نشربوا قهوة بزاف انا والام تاعي في الدار، نشربوا القهوة ولا انا واختي. donc شوفوا كيفاش يجي doublé، وكي تصبوا فيه القهوة يبقى من برا transparent ومن الداخل هي تبان. حبيته هذا، حوست عليه بزاف mais ما لقيتش في الحجم الصغير. الحجم الصغير كامل يتباعوا ستة، يعني service كامل. بالنسبة لهاد الكيسان البنات كانوا تكسروا لنا حنا الكيسان، donc لازم نشري كيسان واحد اخرين. يعني ما شريتش انا les services، انا ما شريتش لا service à table ولا حتى حاجة. كما قلت لكم في بداية الفيديو شريت الحاجات اللي نحتاجهم سواء في التصوير ولا نحتاجهم في الحياة اليومية، يعني للدوم. كيما هاد الكيسان شريتهم باه نداوموهم، فيهم 6، يبان لي ال prix تاعهم 49,000، يعني simple. ما حبيت نشري حاجة فخمة ولا خاطر تاع كل يوم. هنا البنات لحقنا المسق هذو بزاف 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 عينين. شريت مقلة وبرمه، شوفوا ال matière تاعهم اكثر من هايلة، يعني ثقال، ما يلصقوش. دوك تشوفوا بعينكم هذو الحوايج مليح تشريهم غاليين. علاش؟ parce que يقعدوا لكم، يعني يدوموا. حاجة ما تقدروش تشروها رخيصة parce que تلصق لكم الماكلة حاشاكم، يتجرحوا ليه يعني يعذبوكم. mais هذو تحفة. شوفوا الذرعين تاعهم يجيو لوح، وحتى المقفل تاعهم منين يتهز يجي لوح باش يجيو كيما المغارف كيما. donc كملت كلشي يشبه لبعضه. شوفوا هنايا هذه البرمة اللي قلت لكم عليها، حجم متوسط يعني كان اكثر منها. la couleur تاعهم خيرتهم noir احسن، تجي ثقيلة كيما قلت لكم. اما ال matière تاعها من داخل ما تجيش رطبه، تجي شوية حرشه وتبرق. دوك نقرب لكم للكاميرا وتشوفوها. voilà البنات من برا تجي شغل marbré. هذه la marque اذا حبيتوا ديروا عليها capture ننصحكم بها، اللي بالعرايس جدد ولا اللي دارهم جديدة ولا اللي حابين يشريو la marque بزاف هايلة. voilà وهنا من داخل كما قلت لكم شوفوا كيفاش تجي تبرك. normalement راهي واضحة في la vidéo وما تجيش هذيك الرطبة ولا تجي شوية حرشه، ماشي حرشه بزاف mais matière تاعها بزاف هايلة. انا جربتهم déjà. وهذه القطعة الثانية اللي هي المقله. المقله شريت الغامقه، ما نحبش الاخرين عندي يعني، donc انا نحب هذه. في الزيت تساعدكم اقتصادية، ما ديروش بزاف زيت، اللي تجي مسطحة كي تبغيو تقليو فيها حاجة. ماهيش تاع الحوايج الكل، mais هذه كيما البوراك، كيما الحوايج اللي لازم يدخلوا في الزيت، ثم هذه تساعدكم بزاف. même هي مقفالها يجي الغطا تاعو لوح، نفس la marque، la même marque. شوفوا المقفال تاعهم كيفاش يجي فيه سيليكون، كي تقفلوا المقله تقفل كامل، شغل ما كاش منين تبقى مهزوزة ولا حاجة، بزاف شابه. شوفوا كي قفلتها، زوميت لكم باش تشوفوا النتيجة. انا بزاف عجبوني وننصحكم ب la marque هذه. بالنسبة للصينيات البنات، انا عندي يعني كاين صينيات جميع الانواع، ما عنديش هذا الزوج. هذا راهم داير حاله، راهو صاريت اكثر من الاله اللي قلت لكم عليها الاولى، راهم دايرين فيه الوصفات تاع قلب اللوز، تاع les gratins، تاع على كل حال في رمضان هذا بربي ان شاء الله حنشارك فيه بزاف الوصفات تاع اللي يجيو فيه معاكم، راح نشارك معاكم بزاف وصفات اللي يجوا في ال moule هذا. شريتو 20 mille. Donc باينة بلي راح يتخسر، ما تكومونتيوليش على les traces اللي راهم فيه parce que يبيعوا برا، محطينو برا. وهذا ال moule تاع الكنافه، حابة ندير نشارك معاكم الوصفة تاع الكنافه. Est-ce que كاين وصفات تحبون نشاركهم معاكم في هذاك ال moule المستطيل ولا في ال moule تاع الكنافه؟ خليوا لي رايكم في التعليقات. وهذا الحلال البنات اللي يدور وحده، كنت حابة نشريه في ال inox ومن بعد وليت لقيته في اللوح، عجبتني la matière تاعو تاع اللوح احسن، ثقيل ومكمل التام يعني تاع اللوح، يعني ما حبيتش نشري في ال inox. ال prix تاعو تبان 45,000، تلقاوه عند اللي يبيعوا لوازم الحلويات. وهذا البنات شفنا بزاف الانواع تاع les ardoises، mais ما حبيتش نشري يعني les c'est bon شاعو وشفناهم partout، نشوفو فيهم في les restaurants في لوغ. Donc عجبتني هذا النوع، جاي السحم، هو ardoise mais جاي في الشكل تاع السحم، ثقيل وكبير وموش يعني مسطح كامل، شوية غامق ça va يعني، mais عجبني باهي بزاف، يجي مليح في التصوير، ونخمم بزاف تاع التصوير. Voilà البنات. وشريت ثاني هاد les serviettes، ما كانش رمضان يفوت علينا وما نشريوش فيه les serviettes تاع الكسرة، حنا نديرو الكسرة بزاف في رمضان. Je sais pas اذا نتوما كيفنا ولا لا. لا اذا كيفنا شاركوني هذا في التعليقات، mais حنا كل يوم لازم نديرو كسره كل يوم يعني. هذو كيما تشوفوا je sais pas قداش يجي فيهم exact، mais يجي فيهم بزاف، و tissu تاعهم بزاف هايل، ماشي هذاك النيلون، وكبار في الحجم. شوفوا. وبالنسبة للبنات الحوايج تاع النيلو ما شريتش بزاف، شريتها في porte-manger يعني حنا انا تبان لي كامل مع العائلات الجزائرية، عفوا مع العائلات الجزائرية كامل كيف كيف، كامل يتبدلوا لهم les porte-manger. Donc حتى حنا رانا كيف كيف، حنا ديما كل رمضان لازم نعاود نشري des porte-manger، ما فهمتش وين يروحوا mais تودروا. Donc شريت هذوك ثلاثة مع بعضهم 20 mille، شريتهم من الام تاعي يعني. كي نقول شريت معناتها ماما شرات وانا شريت. القناة قناتي انا وامي، الناس اللي ما تعرفش يعني ما يفرقوش بين الصوت، مرات تكون هي تحكي في الفيديو ومرات نكون انا نحكي في الفيديو، يعني هذه بزاف ناس تغيب لهم فيها. بالنسبة لهذو شوفوا يجيو عاليين، la matière تاعهم مليحة، مش هذاك النيلو اللي يتلبس. شريتهم تبان لي من la foire هذه اللي جات في باتنا. وهذو بزاف انا عجبني المستطيل، سواء تكونوا تبغيو تحطوا فيه حوايج لداخل، عندكم بزاف حوايج شوي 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 ما تبغيوش تخلطوهم تحطوهم لداخل، ولا تقدروا تستعملوا الاخرين وحدهم، وهو تقدروا تستعملوه وحده بلا بيهم. يعني عجبني بزاف و la matière تاعو مليحة. وكما قلت لكم البنات كل واحد وطريقته كيفاه يدخل ريحه رمضان لدارو. حنا شريت هذو الطابيات، كاين اللي يحبوا يشريو الفراش، كاين اللي يبغيو يبدلوا الديكور، يعني كل واحد ومقدورو، وربي يقدرنا ويرزقنا ويزيد لنا في رزقنا ويبارك لنا فيه ان شاء الله يا ربي، ويرزق كل واحد متمني وواحد محتاج، ويقدرنا كامل ان شاء الله يا رب العالمين. يجوا فيه deux pièces طوال هكا، يجوا مستطيل، وهذاك حاشاكم تاع طوالات. بالنسبة من ناحية التصوير البنات، كيما كنت نقول لكم ركزوا على التفاصيل، ثاني ركزوا على الجودة. انا كل رمضان هكا لازم نشري carte mémoire، خاطر l'espace يدير فيا حاله باش ندير montage. donc شريت carte mémoire وشريت ring light اكثر من الاخرى، راح تشوفوا la différence باينة parce que هذه تضوي اكثر من الاخرى. donc بشوية بشوية الواحد يشري ويحاول يحترف، يكون محترف. انا في المجال هذا يعني ما تغيبليش، خاطر هذا المجال تاع العمل تاعي، mais كل مرة نحاول نشري ما نخلطش، يعني حاجة تاع المحتوى ما نخلطهاش في تاع الخدمة. Donc شريت هذا، جبت هذا المايك، كل حاجة وكل مرة نزيدو حاجة وهي ماشية. لو كان تشوفوا العام اللي فات انا صورت يعني ب l'appareil، donc qualité مختلفة تماما راح تلاحظوها، لكن هذا العام للأسف ما نقدرش، راح نصور بالتليفون عادي. هنا نمر مواد تنظيف البنات، شريت امير، صاليبون، جافيل، كل ما يخص التنظيف. يعني حنا كي نقضيو رمضان البنات نقضيو فرد خطره قضيان تاع شهر، يعني كل واحد واحتياجات تاعو، كل واحد مقدورو. يعني ما نقدرش نقول لكم بلي كاينه قائمة تاع قضيان ثابتة ولا، يعني كل واحد مقدورو. Voilà هذه هي. هنا البنات ننتقلوا لمشترياتنا من التوابل ومشتقاتها. يعني راكم تشوفوا معايا واش شريت، كل واحد واش يستعمل توابل في رمضان. حنا هذا واش نستعملو، كاين حوايج نشريو منهم كمية كبيرة، وكاين حوايج نشريو منهم غير شوي شوي خاطر ما نستعملوهمش في الاطباق كامل ولا. هنا شرينا اول حاجة زعتر، شوفوا هنايا ثاني الرند يبان جديد، يعني ورقته خضراء وهايله، حتى ريحته ما شاء الله. وهذو البنات المشيمشات، كاين اللي يحبوا ياكلوهم وكاين اللي ما يحبوش. حنا نحبوا نديروهم في الطاجين الحلو تاع عين بقرة، كل واحد كيفاه. بالنسبة للوصفات هذو تاع الطاجين والاخرى راني حاطتهم من قبل، راح نخلي لكم الروابط في صندوق الوصف. شرينا جوز، كاين بزاف وصفات باذن الله حنشاركهم معاكم هذا رمضان. بقاو متابعين، بقاو اوفياء للقناة، فعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد. حنا شرينا الفريك، يعني راني نعت لكم في كلشي من ال sachet كيما شريت، راني نعت لكم شوية، طولت باش ندير لكم المونتاج هكا، كل غالب صوتي مازال ما رجعش، اعذروني الله غالب. يعني المهم انه نحط لكم الفيديو قبل ما يبدا رمضان. Alors البنات بالنسبة للمواد الغذائية كما قلت لكم حنا نقضيو قضية تاع شهر، يعني بالنسبة la vidéo هذه شوفوا ممكن تجيكم طويلة شوي، بصح بزاف قالوا لي ديروا زوج اجزاء. انا بالنسبة ليا هذا النوع من الفيديوهات ما همش تاع زوج اجزاء، وما نحبش نجيب به مشاهدات. هذا الفيديو من نوع عشوائي عفوي، حبيت نشارك معكم مشترياتي وتشاركوني ارائكم فقط لا اكثر. ما فيهش فايده تحتاج انه نقسمو على زوج وتنتظروا جزء ثاني تاعو وتدخلوا تفرجوه، لا من الاول الفيديو باين من عنوانه مشتريات. يعني اللي يحب les vidéos تاع ال unboxing وكذا يدخل يتفرجوا، لا اكثر. اللي ما يحبش يفتش على وصفات يدخل القناة وراح يلقى وش يحوس باذن الله. هنا حبيت نشارك معكم مشترياتي من القضية، قلت لكم ما كانش قائمة محددة، راح تشوفوا معايا مقتطفات من شريت، وكل واحد ومقدوره، كل واحد طريقته كي يقضي ولا كي يشري، وال budget تاعو والمبلغ اللي عنده، كل واحد وظروفه. وهذه هي البنات، نخليكم تستمتعوا بالفيديو ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس، خاصة لأنه راح يوصلكم كل جديد بإذن الله. رمضان هذا راح يكون وصفات هبال، نخلي لكم روابط الوصفات اللي فاتوا. نتاع les séries اللي فاتوا. هنا انتظرونا في سلسلة رمضان في مطبخنا اليومي 2025 باذن الله. وتهلاو في رواحكم، رمضان كريم. خليوا لي رايكم في التعليقات وما تنساوش تشاركونا ب j'aime في فيديو اخر ان شاء الله.